ليه صوتك في التسجيل وحش؟ ليه صوتك في التسجيل كأنه مش صوتك؟ لا، مش علشان صوتك وحش ولا الموبايل بايظ. الموضوع إنك طول عمرك سامع صوتك من جوه دماغك. العظم في راسك بيخلي صوتك يطلع أعمق وأحلى، لكن التسجيل يسمعك صوتك بجد من الهوا. علشان كده تسمع التسجيل وتقول مين ده؟ لو اتصدمت قبل كده اعمل لايك واستنى معلومة جديدة من Easy Science with Asma.